السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اليوم ان شاء الله نقدم لكم مسمن المعمر بالقمح. كيجي مورق وخفيف ورائع جدا بحشوة لذيذة. نبداو على بركة الله في المقادير. بسم الله. المقادير: غادي نحتاجو 6 كيسان بالدقيق الابيض فورس، 2 كيسان من القمح بعد ما غربلت النخاله، و2 كيسان عبر كاس تاع العنبه من الفينو، وغادي نحتاجو ماء دافئ، وملعقة من سنيدة سكر حبيبات، وملعقة صغيرة من خميرة الحلويات، ويحتاج ملعقة صغيرة من الملح. صافي غادي نخلط المكونات: الدقيق الصلب مع الفرينة، ونضيف السكر سنيدة والخميرة والملح على جنب، ما نضيفوهاش الخميرة باش ما تقتلش المفعول ديالها. صافي غادي نجمع الخليط ديالي او العجينه ديالي بالماء دافئ. من الاحسن يكون ماء دافئ باش يساعد العجينه تطلقش في السع، ومن الاحسن ما تكونش العجين يعني مرخوف بزاف ولا قاصح بزاف، خصو يجي مرخوف باش ما يعذبناش في التورق، وكذلك الحشوه. يعني من الاحسن يكون العجين متماسك في نفس الوقت يكون مطلوق، يعني مسمن العمر، يعني ماشي بحال المسمن العادي. كيف كتشوفوا بعد ما تجمعت ليا العجين صافي غادي ندوز ندلكها مزيان. كيف كتشوفوا ضروري بهاد العمليه المسمن خصو يتدلك. انا دلكتها مده 15 دقيقه حتى حسيت بها بقات كترطق. صافي دهنتها بقليل من الزيت النباتي، وغادي نغطيها بالسلوفان ونخليها ترتاح. دابا غادي نخلي العجينه ديالنا ترتاح. هذه عمليه جد مهمه المسمن باش يساعدنا في التورق. صافي دابا بعد ما ارتاح ليا العجين غادي ندوز نشكلو كويرات، وكذلك الحجم كيبقى حسب الذوق. انا هنايا غادي ندير مسمن يعني متوسط، ما غاديش نديرو كبير. صافي بعد ما قطعت العجين ديالي كامل، دابا غادي ندوز نغطيه بالسلوفان ونخليه يرتاح شويه. فهاد الاثناء انا قطعت هنايا 7 الحبات من البصل، ضروري انه تقطعوهم رقاق باش ما يقطعلكمش العجين. ودا نضيفو قليل من الزيت النباتي والملح، ونشحروهم مزيان. انا هنا غادي نستعمل اللحم المفروم الكفته. بعد ما طرخفت لي شويه البصل غادي نضيف اللحم المفروم ونحركو مزيان حتى يتحل مع البصل. من الاحسن ما نضيفوش التوابل في الاول باش ما تحرقوش لينا. صافي بعد ما تشحرت ليا مزيان البصل واللحم المفروم غادي نضيف قليل من زيت الزيتون وفلفل احمر وفلفل وسكينجبير والخرقوم، وملعقه من المطارد، وملعقه من الطماطم. صافي بعد ما شحرت الحشوه ديالي وطابت ليا، دابا غادي نخليها تبرد. من الاحسن تبرد باش ما تقطعش لينا العجين. صافي بعد ما ارتاح لينا مسمن والحشوه بردت، يعني العجين ملي كنبداو بالعجين كيرتاح كيجينا اسهل وكيساعدنا في التوراق. صافي غادي ندهن قليل من الزيت، درت خليط من الزيت النباتي وزيت الزيتون. غلبت زيت الزيتون على الزيت النباتي، وندهن قليل سطح العمل من الزيت، ونورق العجين ديالي عادي كيف المسمن العادي. نورقوه مزيان. ونضيف قليل من الحشوه. الا يعني شفنا القطعه من الكفته يعني كبيره نفردتوها باش ما تقطعش لينا العجين. نوزع هاد الحشوه على المسمن ديالي كامل. ونجمع الجوانب عادي. صافي وغادي نورق كذلك نسمنها بحال الاولى نفس الكيفيه.
يعني ما نكثروش الزيت، يعني الحشوه ميدمه وكذلك الكفته، يعني غير فقط ندهنوا غير سطح العمل من الزيت صافي. غادي بعد ما ورقتها كيف كتشوفوا رقيقه، غادي ندهنها قليل من الحشوه باش ما تجيناش بيضه نفس المسمنه الاولى، ونحط المسمنه في الوسط ونلف بهذه الطريقه، ونلف كذلك الجوانب. صافي ها هي المسمنه ديالي واجده. وغادي نستمر بهذه الكيفيه حتى نكمل كاع المسمنات ديالي. صافي بعد ما كملت كاع المسمنه ديالي، دابا غادي ندوز الحبه الاولى، يعني المسمنه الاولى نورقوها غير شويه، يعني ما نضغطوش عليها بزاف باش ما تخرجش لنا الحشوه، فقط نضغطوا عليها غير شويه، يعني من قبل راها مورقه. نكونوا جبنا مقلاة ثقيله او طويجينه وتكون سخونه، يعني غادي نديروها تسخن مزيان باش المسمن ما يتلصقش لينا في الطاجين. الا كانت الطاجينه بارده غادي يلصق لينا مسمن وتخرج لنا الحشوه. صافي بعد ما الطاجين ديالي سخن بزاف دهنتو قليل من الزيت، غادي نحط المسمنه ديالي. كيف كتشوفوا نحطوها في الطاجينه، نضغطوا عليها شويه باش تقاد. في الاثناء نبقاو ندوروها نقلبوها ونضغطوا عليها باش تطيب لينا مزيان وتكون العافيه شويه مهيله. نضغطوا عليها باش يدخل لها الطياب. غادي نستمر بهذه الكيفيه حتى نكمل كاع المسمنه ديالي. ما تضغطوش على المسمنه بزاف، فقط غير شويه باش ما يخرجش لنا الحشوه. بالنسبه للمبتدئات اللي ما يقدوش يهزوا المسمن، ممكن تورقوها على ورق سوفريزي وتهزوا الورق وتحطوه على اللاطاب، عفوا الطاجينه، باش يجيكم يعني ساهل ما يقدش يهز المسمنه. صافي بعد ما حطيت المسمنه غادي نقلبها، نحاول نضغط عليها باش يدخل لها الطياب. صافي بعد ما ساليت كاع المسمن ديالي كيف كتشوفوا ها هو واجد، كيجي رائع وصحي وخفيف. نتمنى انكم تجربوه. شكرا لكم، ما تنسوش الاشتراك في القناه. دمتم في رعايه الله والى اللقاء.